هذاك بدري هذاك دير هذاك بدري. بصحتكم مارك. راجل حاجة المغرب فاهم؟ كان جوج بارتي لون فوالا يلعب بالون ودي يستخسر ولا دار ربح. اللي ودي مزيانة من تقيم ذا تكسي ميز التجربة باش تستمتع بشفاء والشاء وني تدي باك كورني بالقدرة شنو تسيدر المرض يجي يا شامل الشيء من غالغ الغرض هو انه كنيو باش ما تلحقوا شي مشاهد عفانه. نحاول ما يمكن كنا نسمونا بعدا تكشوف نهار الرياضة مستقبلا ان شاء الله تكون مستقبلا، ولكن غنتعاونوا شوف واش من تكي غتعاونون ولكن غنتعبوا صافي. بصحتكم الشباب ان شاء الله مع راني تنسي الجارودي خويا عبد الصمد لازم دباش الجوائز ديالي تحسن عادي ان شاء الله. ان شاء الله كيف خير ان شاء الله حاجة مدام زداك ان شاء الله. انا كدوري جناب على خصك كيفوت انا راجل 3 ايام اللي 4 ايام توالد رحنا داسل ان شاء الله غادي يوفق عبد الخو جات كابيتان فريق نظير مدغى. نظير مدغى انس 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 تسمر واه راك الساعة شاسي سي انس راجعي ولا جيك ذمو راحتكم اسو تسمى رحمه انسد من الجوائز. ها السي احمد لك تمارك روح تسمار روح تسمار ابعد وانتو غيتير على الحاج احمد الصغيرين غيتير الفريق غير غاد الفريق يعني الجبل ذباك مرض الجبل ماشي انتو احسن مرض الجبل كنيو ذروات كنيو لا لا سواد كنيو سواد الفريق حتى المرتبة الثانية يعني يتسيدر ذي السنين توري ذي سواد داي تسنج يعني جماعة ذي الجبل اقش انس السقال اقش انس صح واخا خونا رزا كابيتان الفريق الفائز. لا انس لا هو مزوى انس قضيني انس فايز انس ماشي انس انت اللي قلت مزوى ماني جا انس ماني معليش معليش ها واحد ها هو مزوى وني وما يكشي تغاون سي معليش كيف كيف ايوا اسقا خالد الشغاو مزوى غادي ذي انس غير هكا صلاح واحد دايرو يعني اربح صحتكم. بالنسبة للجوائز باش تسلمي الجوائز رمزية شو بقى جوائز رمزية يعني في رامج بارتي ذا باش غنفيريج الذكرى قوم كوبايا مو يعني ولي تاتيج السيد تلفزيون كذا يوم وخا السيد يوز ديال بوحدي ويتنين الكوبا ثورة تتوت كاري هذا قناة ميمون بوسكاقة معروف هذا جديتنا منطقة معروفة فهمتني غلا. وبالتالي تفهمي جنحاش ان الجائزة هي مرة كسمت امسا امسا وتجي كسيت انا زنا الظرفات كيدي ما ريتهم تكسيم الجائزة هي صافي حرام. اما انا ريت ان شاء الله هذه ريمان احسن ان شاء الله. اني وير انا ماجدا وانتو حقا المقابلة النهار باش نبداو الدا ماشي وني غادير ملاحظات واحد ندخل المقابلة غير نهار برشلونة واه اقش اسماعيل واه يعني واه ايران باش تزيد المقابلة ماشي ايران ايران مليح ياك ما راه من الفريق من باكور وني وذا اخواني هادشي ايراني نخني ايران يعني استفد من مار سير سي سامد اومي سي بوخ نويتو غيمنعني عن العاب نواياش اقشو خلي الصباح طونت الصلاة الثاني ما تجيبوش الدوري يعني عشان حاجة لا الدوري مباراة ودية وانا ما تجيبوش حاجة اما راه فانون ودي العالمي كمان كوانتيتي يعني احسن ما احسن اي ما مش توالي الحكم يحكم رجال شوي شوي تامو شوي تامو عامر لا عامر غادي يقانيش وهو يعجب المقا اقشن غزا ادم واه لا عجبني الصبح ايش كالخرج؟ هو ذي النشاء لعبني غانا شنو اسمه توزبو ولا ذا؟ ارتيست قاسو غير واحد دي بارتي اسمه لو كي كايسنتر والتشاص ديال واه تقارب شو الخرج قارب تقارب ولكن باش قارب واه ايوا خدتيش تي ولا الخرج خصو جيت تكتبوا الحال واه ما مش واه يزريش قارب تسوق. لعبني يعني كثيرا كثيرا كاين مجهود، ولكن من توالي من خصني يبدل باش يحرم تيران. كل شيء تفهم شنو نسوي. لا ولكن لا ذي التدارك قال السي احمد التدارك. تمونا يجوا مالي سيمانه ثاني على حسب الوقت هو بيتجد. ولكن شوية شوية تقرقوا ما تجيبوا يعني نهار كيف يعني تسجل الاهداف كيف تسجل باش توري. ني غير يخصك وشا الفوربو مونيتي تديوذس خرجت الخرجه. سيور يعني سيور الحاجة وحسان قرب السي الخرجي سوجتين يعني المهم نهارت التنظيمين كاع المقابلة وديو واسي خصوال ما هو التيران مشان شنو غير وحبو الحال. المهم ننظم وني تا غيساهم ندير جوائز وني تا بعض نتشكاريت الى الملعب الصباح الاخوان الجالية صلاح الورياشي الاخوان المارة يتغي ما كنا ويلعبني خصي يعني التيران خصها ياك عاود قبرونا موي لابد هذه السجل تاع كنا حاجة خصها. المهم نابح سمي نابح نهار نابح نتيجة مجارو يجي نسوى نغني يحرم التيران مجارو موان نغني اتمرقاب يعني تتسمي جون نغني راهم كاين المعرفة وصافي اول مرة تمرقاب باك ورد اول مرة الشباب كاين ونتمنى ان شاء الله وموان نغني تفتح كنت داني تنبرد دورين برا شي حاجة تفتح وداني تالكني اكني كوم دي تستي عبد الصمد كوم دي تستي اتسجل ان شاء الله سير جارو ديسير جيش نتسرح يسير 200 عام الفريق ماذا يبدل لا وهو يسير شاخ خا يسير كذا انس ما جدش توسل المقابلة اني المقابلة خصنا نمشي نجي الملعب واحد باكر كرتاس الملعب نمشي خصنا نجي الملعب ولكن خاهم الجارو ديال مرشد. ايوا نمشي المجهود نتيكي ورنت المجهود نتيكي انت كان شوية الملعب الملعب يروحام يمير ونكا يعذرن شوية ماشي نزريغ الخوال على السير جارو ديال الملعب يجي مرشحة من التعب يتعرسي محمدي اغلب. شوف السي عبد الصمد، شوف السي عبد الصمد السواري كون ايوا جارودي نشقى السواري غير ولا الاسئلة اللي مشكل يجاوب. لا السي عبد الصمد، شوف السي عبد الصمد القناة قد تفرج ندي سيولان خصها نوضح الامور للمشاهدين باش السن من غاد نوسداني تنوسد اذرا ورياض انت كرياضه تيران با جارودي قا سيدي سي وخل الملعب سي ولا كمسامه كاين واش شنو غتخدم الملعب قريك جارودي الموضوع لا اسرع صافي يلا كني ومار ذي نش قد تقدر مجهود يشكال اشكاري واش كاين اش كتقاس قادين جارودي ما غاكز ما غاكمل لعبت شي وحدي سير جارودي ولا ما غاديش نصرح كي تكن شوية وحبوها ما عندش غير خاص تسقسي خطوة سير جارودي ما واش خصنا نسقسي انوار ما مشتو في الخصم الصباح واه اقش ميدي غايث من الموضوع سقسات الموضوع داخلي من يوقع النهار مليح التنظيم ما جديد. لا التنظيم نيشان من الصباح نيران نيشان وغادي ندير غش وغادي. المهم قد التنظيم تنظميت المجموعة عندي معرف المباركة باش تسندوها. واش كارثة ذا الاشهار القناة ندي معرف باش نصيو التبرات نوم نشقاو شي غاش الكلمة سير جارو دي تغير سخنتك شنو هذا هو السياسة ديال الرياض. نازل البنيات التحتية الملاعب القرب في جميع المدارس. حاجة يتطر مثلا من خص القيمة كون حاجة نسقسامي كي خصني من غاندير ثاني تا غنسقسا واش السيف الجارودي السيدي مشيت الملعب السيف ذاك الجارودي السيف الجارودي وانا ونربو خاصو جوج الكلمة هذيك تيري جوج الكلمة جوج الكلمة غير انا السقالي قارب تا تساهل غنغزا انا سرغيني ماشي عضو التنظيم كره القدم ذو هذو أزوج تاع الكلمة أنس. بارتي دوز الصباح نيرا ونتاع نضرب كي نلعب ديالهم غنغبو ذرا كورو نبغى. تيري التداريب كل نهار تكم التداريب. وتيري نتيرا ديالنا. كيف كيف؟ ذي باب قرمان الترين عرم كنيو. أسيبني. تيرا كشا شرا توتا. كيتا. يمين مو هذا مكين ملعب الخو خرج قرفان 24 ولا كان مجهود كان غير الملعب خصنا مرة كنفوز باش نعاوننا كنلعبوا تقل قرخو كيما راه خصنا كنفوز لازم باش هذيك الملعب واحد ولازم خصنا مرة كنفوز معنين غير كنفوز كنتي تشام الجماعة ايوا يعني ديال القبيلة نوم الملعب ديال تشام. شنو عشان شروان والو. يعني وقصد الجماعة. لا الجماعة كلشي. بالنسبة للجماعة. بالنسبة للمرشح نو ما يتوغ التيران قبل يغير المرشح هو كيبغي يبدل هر نهار ما يبدل الملعب منين يغلب. يبدل عشان يشتري طول الملعب خويا رهنش. ايوا يا منين الزون. لا احسن عاد ميتوغ خبز. لا الصراحة. إيكا كان زعما المجهود ولا لا يسبع والله. شكون شوف خانتك التغطية ديال القبيلة يكمل انت في لسير جارودي ديك المجهود يتسمى مضاعف. يعني اي ميدان كي وغان مار غادي تزميت. هيكا المجهود مش لازم ما شاء فين داخل مرة الفوس فوس باش تسخنج الملعب لا ثاني مرة الملعب لا الشباب. يعني قربتو تشوف السي صلاح حسن جد كلمة يصلح زيد كما راه صلاح خليفة. السي الخليفة غير غير الكلمة التنظيمي كان نهار المقابلة كره القدم. يتسمى مينا بحال بانه تسمى قصانه السنة ان شاء الله خصها تلقى غادي يستمر. خصها التنسيقي بارتي خصها بزاف تعاون تلقنا بارتي كثرين بعد سيمانه بعد باش تلقى تفري تما وترحنا باش نحاج در مليح. قربتو السنة تاع سيدي غير جمهورية المغرب. الشي نتشجع ان شاء الله. قرب السي احمد يتسمى فجاة ان شاء الله نتشجع حتى في كرسي مالك تلقى بارتي ذولي حنايا. السي صلاح حاجيني غير جمهور ماشي يمكن واحد تعجب بولح. لا سير السي صلاح الخليفي كنيوذ الجمعية هاو من الجمعية طوم قران تلقى التيران ما يموا تقم الدوري باش نلقاو تنهارنش. ان شاء الله السي تصوب كلشي ديال. ايوا ولكن قاقانش عما قاري. يجي شي ان شاء الله. ولكن شكون رئيس الجمعية خصها تقم التداريب بقى غاهم حساب غاهم كلشي. وديمو تنظم من الفلاحة وتنظم حتى يلعبني مزيان. واه خصها تساوي الشري كيف ان شاء الله ديال باكور هذو من السوجده مرحبا سي صلاح. مرحبا لك. خصها تساوي تاع شي يلعب لنا كيف باخي انسان نعم سيدي التسدى كرسي مارس بقى بارتي دولا سوارين كرسي مانين اثنين مع دي سيمانه ان شاء الله باش نسجل من كوبون وديرين مليح ان شاء الله. ونتمنى شكاري السي صلاح. ثاني هذه الامنية نتمنى قد سلام الشباب. اولا ثاني ونيتا الرمز خصنا غنمشي نشوف مرة ما مشينا جا بقينا ندير ريف يستقوى الميساج يثمن الجالية يجان دي برا يتسمي توقع يعني قراص شي نتمازيغ السادس الصورة نمشي نقراص ندير الجالية نهار نفكا ما مش فكا الجماعة ما مشينا نلقى غاص الجمعية كاين الجمعية باش نسموني حنجاني مزيان نيت سيدار مرة خيجن تقريبا واحد السن ونغني باش نسموني في المساجن غازات. والسلام عليكم ورحمة الله. الحاج حمد من تقاتك للتنظيم النهار ما مش ديال المقابلة علاش كيتسمى سهم الدايس السهم عن قرب وعن بعد يتسمى ربدا قشدين تسمى دي نتشكر الشكل هذا نتشكر القناة نشا عبد الصمد ونتشكر مرة الحضور كاين غير حضر عندها خصوصا السي احمد المحمدي ديوسن زي المانيا زي الجالية وغازي الجالية السي عبد الصمد من غني الشباب باقي عجباس النحر فهمت كتا كتا خاص خليفة مهم التص غنقارب شوية السي الحاج جمال تمثلي في الجحد وماشي خص حق صلاح الخليفي نجد رياض ولكن خصها غادي نزع عما قريبا غير نظمش الدوري ذا طبعا الفرق واخا وغادي شي واحد ايش هذيك ولا الفريق الناس كورمادي تزدانيتا هذا سميتها الله شوية واخا كنا وين عبن مار خربتو دغاري لا خلي كاين مسج الكلمة غير محمد غلاله قنت غير تمثل المجلس الجماعة بني ديال الجبل ثاني اقوم محمدي من زيت غستام انت كمسؤول سي محمد قتي افالون سي محمد لا خا معليش تير افالون ماشي نغير الكلمة من زيت غادي يمكن يوم مرة دغيا زيد يلا سي محمد لا تشكري قتن الله فرح فرح اخا انا نخدم تمشي سي محمد يتبت اقوم محمدي من دس محمد الجوائز انه بقى نقل الملعب ان شاء الله باذن الله جارو دينا الدوري الملعب اللي غاسودي ما عرفتش تما إناش موجود إنا موجود انا قل مجهود ان شاء الله هذه مي او سي غلانا ان شاء الله قوم قد كونفور ان شاء الله باذن الله صالح هادشي غلانا ان شاء الله يوفق ان شاء الله فور بويض نتمنى يوم كنا ان شاء الله كيبو يدي كيتار سيريا ان شاء الله غاسيري حرام غاسيري الميني بالكادي الجنيه. ما غاس ثلاثة هي الفئة غير فريق سيدي ديكوان ان شاء الله غادي ويا غزت مليح ان شاء الله ان شاء الله. لان الشيء مثلا نخدم 2014 نكاج الفكري تقاد كيبو جوانيت وغادي تصن حوايج نودي وذا نزي على الكيل نهار الا نهار قضايا حرام من سيدر تحت تيران دي بارو تيرانك الفتح تيرانك الهلال تيرانك الوفاق وبالتالي قذاني كني وان شاء الله تقعد باذن الله هذا يجي المستقبل ظاهر لكن ولا العائلات نوم لا الوالدين نوم ان شاء الله نتعاون موريك. يلا نشكرك ولا اخوان نقش فوتو جماعية يا جماعة. لا.